لسانك مضبوطة؟ هاي يسموها العوازه. هاي العواز عمي، شنو هاي؟ هاي الحكاكه. سعد، ما شاء الله، تقول شغل ماكو، تقول شغل ماكو. ها. تقول شغل ماكو. يلا يا الله يا الله، يا رزاق يا عليم يا الدنيا مقلوبة هنا. عمي، راح نعزل. تعزل عمي. نعزل بالاربعه. سعد، باكر ما تفتح. الغالي. باكر راح يصير بك انفلونزا، شوف شنو. انا مو 7 ايام. حجي، انا احكي لك، هو بس باوع له. احكي لك ضلع صرختهم من 10 ايام. مو 7 ايام. سعرك شيء؟ يا انا. سعرك يقول له هو الريزو شنو؟ ايه. شنو هو الريزو؟ إيه. هو شنو؟ تمن وفوقها شنو؟ تمن وفوقها مايونيز، وما يعرف ان الدنيا محترقه جوا. تسع انواع بها. اي يابا. والله تسعه. خلطه السرية السحريه. حجي ما يلاحق حتى ياخذ فلوس، والله باوع ما يقبل ياخذ حتى فلوس. جيبه هنا اخوي. هاي شنو؟ يلا. يقول لي كبر ايدك. داريهم سعد عمي، داري الشعب عمي، داريهم، داري يابا سعد، لا لا لا، سعد تهور، سعد تهور. لسانك مضبوطة؟ هاي يسموها العوازه. هاي العواز عمي، شنو هاي؟ هاي الحكاكه، حكاكه مال ريزو هاي سعد. كاكا مال ريزو. ايه. هذا راح يتزوج بيوم في مطار. دار العالم، بس ما يقول لا، ما يقول لا للزباين. 58 قطعه دوق. هي يابا، شنو كنتاكي؟ 58، لا هي 50 وين هي 60، هي 58.